سلامات شباب، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكون تمام وصحتكم منيحه. رجعنا لكم فيديو جديد اللي راح نحكي فيه على طريقه انشاء حساب المانيا اللي فيه 1000%. كل اللي بنحتاجه هو سواء ار دي بي او بروكسي او في بي ان تاع المانيا. وكذلك الامر راح نحتاج لرقم تليفون عشان نفاليدي فيه الاي بي اللي يكون رقم تليفون تاع المانيا، ولكن للاسف في حسابي في اونلاين سيم مش موجودين ارقام المانيا، فبدي احاول ان شاء الله افاليدي حساب الاي بي بالنمره تاع فرنسا. زي ما انتم شايفين هي الار دي بي تاعي. دخلت على الار دي بي، راح اخذ عنوان ادرس اللي يكون في منطقة سكنية موجودة في المانيا، اللي هو هذا هو العنوان اللي اخذته. وكذلك الامر راح افتح حساب في الاوتلوك، برضو فتحت حساب في الاوتلوك. فبروح على طول بكتب اي بي دوت دي اي بمشي على ريجستر، طبعا بزنس اكاونت، وببدأ نفس الخطوات اللي موجودة في الحساب تاع يوكي. بالنسبة للبزنس نيم بحط مثلا ستور واحد، مش مشكلة. بالنسبة للإيميل أدرس، هاي الإيميل أدرس. الباسورد كذلك الأمر. من عمر هذه الأرقام 4. بالنسبة لتلفون راح نحط فرنسا، لأنه للأسف مش موجود أرقام تاعت ألمانيا، وراح ناخد رقم فرنسي. هيعطينا الرقم، ندخل الآن بنحط له بيست ونحط ريجستر. اوكي، اليوزر نيم تاعي راح نسميه مثلا ستور 11، مش موجود. اوكي، بنحط هذا فرانك اوت كي 79. بالنسبة للادرس بناخد الادرس اللي انا كنت من اول اخذته من جوجل مابس، نحطه هون. هل نفس الاشي 60598 نفسه، بنضغط عليه، الرقم التليفون موجود. بالنسبة لهذا الخيار هون بنحط على آخر وحدة اللي هي زي أوتو هاندلر. هون أوبشنال ما بنختاره. تايتل الاسم اللي أنا اختاريته اللي هو فرانك رام كاستنر. حلو. بالنسبة لهاي بنختار زي هادي زي اونر، وكذلك الأمر في رقم التليفون بنحط تاع فرنسا لأنه ما لقينا تاع ألمانيا. ونحط على وايت هاوس. طبعا نستنى عشان الباش لحالة، أيوة الحالة اكتواليزا تمام. بالنسبة هون بيعطيني خيارين للفيريفيكيشن، سواء انهم راح يبعثوا لي اشي على البوست ادرس تاعي. زي ما انتم شايفين مثلا نعملها كوبي بكل سهولة، نحط كوليان كونفيرم البوست. يعني زي ما بتشوف انه راح يبعثوا لي اشي على الادرس تاعي، ولكن احنا ما بدنا هذا الفيريفيكيشن. بنشوف مثلا في الاولى الكونفرميشن تاع الفون نمبر بنخليها على الاولى وبنحط اوكي. طبعا انا سواء راح يرن لي على التليفون او راح يبعث لي مسج، واحنا بدنا مسج على التليفون عشان ناخذ البين من هذاك الموقع، وبنستنى البين توصل لي على الفون نمبر اللي اخذته. طبعا نستنى توصل البين
ممكن يتأخر شوي لأنه حساب ألماني ورقم تلفون فرنسي، فيعني ايباي راح تصير معهم مشكلة في بعث البين، بس إن شاء الله نتمنى إنه يوصل البين. استنى طبعا زي ما تشوفوا بعث لي ويلكم تو ايباي. طبعا هذا الاشي بالألماني، احنا حفظناه بالإنجليش بس بالألماني ما بنعرفش ألماني. استنى توصل. طبعا زي ما تشوفوا جوجل ماب، هذا الار تي بي مش سريع. نستنى. صراحة هذا الشي مش فاهم شو هو. Did you have a problem? Choose another way to confirm your contract information. اوكي وصلت 1619. نستنى هون 1619. لا مش هون 1619. اوكي هون عشان رقم فرنسي فبيختلف الاشي. confirm phone number to confirm the phone number we send a security code. يلا بعتولي اياها فبنحط على ويتر. بالنسبة للأوتوماتيك بيمنت الفي سي سي معروف، البين معروف، وهذا البين عمره ما بيموت. 4 9 جنريت. أخذ لك أي واحدة فيهم. أحط هون 25 417. اوكي تمام. نشوف الليميت قديش اعطاني. اوكي 1000 الليميت. وهيك طريقة سهلة جدا. رقم تليفون فرنسي وليس ألماني وأعطاك 1000 في الليميت. شباب شكرا لكم، إن شاء الله نلقاكم في فيديوهات تانية.